عملية اغتيال في شرق أوروبا أدت إلى أكبر نزاع مسلح في تاريخ البشرية، عرفت بالحرب العظمى، امتدت إلى 4 سنوات في البحر والسماء وعلى اليابسة. بدأت بشرق أوروبا وامتدت إلى سواحل الصين. حرب بدأت بين ملايين الجنود، سرعان ما تعززت بملايين أخرى، أودت بحياة أكثر من 9 ملايين جندي، أصيب 21 مليون آخرين. حرب لم تترك الموت والدمار فقط، بل غيرت المعالم الجغرافية لكوكب الأرض. الحرب العالمية الأولى. بذور الحرب. كان غافريلو برينسيب القومي الصربي مع القوميين الآخرين في البوسنة والهرسك يناضلون من أجل إنهاء الحكم النمساوي المجري، إذ انضم إلى تنظيم اليد السوداء للأهداف المتشاركة بينهم. اليد السوداء هي منظمة نشأت على يد عدد من الضباط المجهولين في صربيا الذين قتلوا الملك اسكندر غاية في توحيد الدول التي يعيش فيها الصرب من ضمنها البوسنة والهرسك. في 28 يونيو عام 1914 في 10 صباحا قررت منظمة اليد السوداء تنفيذ اغتيال وريث الإمبراطورية النمساوية الأرشيدوك فرانز فرديناند، إذ انتظروا زيارته لعاصمة البوسنة والهرسك، فألقى أحدهم قنبلة على سيارة الأرشيدوك المكشوفة في ذلك الحين، مما أدى إلى إصابة عدد من ضباط الحراسة والمدنيين آنذاك. ونجا الأرشيدوك بعد مرور ما يقارب 60 دقيقة من هذه الحادثة. وحين عودة ولي العهد من مستشفى سراييفو التقاه غافريلو برينسيب بمحض الصدفة، إذ تمكن من إطلاق النار عليه من مسافة قريبة أدت إلى مقتله. ما قبل الحرب. أدى مقتل ولي العهد إلى خلق توترات على الصعيد العالمي، إذ ألقت النمسا المجر والعديد من البلدان الأخرى باللوم على حكومة صربيا. دعت روسيا القوية آنذاك صربيا إلى الثبات على موقفها. تراجعت الإمبراطورية النمساوية خشية تدخل حلفاء روسيا فرنسا وبريطانيا العظمى، لكن الزعيم الألماني القيصر فيلهلم الثاني دعم القضية النمساوية، مانحا النمسا والمجر التصرف بمطلق الحرية، مما شجع النظام الملكي المزدوج للنمسا والمجر على قرع طبول الحرب ضد صربيا التي ناشدت روسيا للمساعدة. صراع أوروبا الكبير. في غضون أسبوع اصطفت كلا من روسيا وبلجيكا وفرنسا وبريطانيا العظمى إلى جانب صربيا وسميت بدول الحلفاء ضد النمسا المجر وألمانيا التي سميت بدول المحور. وبدأت الحرب العالمية الأولى. خاضت ألمانيا الحرب من كلا الاتجاهين، إذ واجهت روسيا من الشرق وغزت فرنسا عبر بلجيكا في الغرب. لم يخلف الألمان سوى الدمار المميت على المدنيين وغيرهم. حاول الألمان إنهاء الجبهة الغربية ضد فرنسا بأسرع وقت ممكن، وتحويل القوات إلى الشرق لدعمها ضد الدب الروسي العملاق بما عرف بخطة شليفن. عام 1914 أعلنت اليابان انضمامها لدول الحلفاء، وكذلك الأمر انضمت الدولة العثمانية إلى دول المركز. تصدت ألمانيا للقوات الروسية في الشرق بنجاح بعد نقلها لفيلاقين من الجبهة الغربية إلى الجهة الشرقية مع روسيا. تصدعت ألمانيا غربا، مما سمح لقوات الحلفاء المكونة من بريطانيا وفرنسا بردع ألمانيا، وشنت هجوما مضادا ناجحا في معركة مارين عام 1914. وبفضل التقنيات العسكرية الجديدة وأهوال حرب الخنادق في كلا الجانبين، تحولت المعركة إلى حرب استنزاف استمرت أكثر من 3 سنوات. عام 1915 انضمت بلغاريا إلى دول المركز وإيطاليا إلى دول الحلفاء. في عام 1917 اشتعلت الثورات الشعبية وغضب الشارع الروسي من قيادة القيصر فلاديمير لينين، مما دفع روسيا إلى هدنة مع القوى المركزية المكونة من النمسا والمجر وألمانيا وبلغاريا والدولة العثمانية. انسحبت روسيا من الحرب تاركة بلجيكا وفرنسا وبريطانيا العظمى وإيطاليا واليابان وصربيا في موقف محرج. بقيت الولايات المتحدة دولة محايدة تراقب، ولها الكثير من القواعد العسكرية الموزعة للتدخل السريع. لم يعجب الألمان الموقف الصامت للولايات المتحدة الذي لم يخسر شيئا في هذه الحرب الطاحنة. قامت ألمانيا بقصف عشوائي للغواصات الأمريكية المحايدة،
وحاولت تحريض المكسيك على شن حرب ضد الولايات المتحدة، مما أدى إلى خروج الولايات المتحدة عن موقفها الحيادي وإعلان الحرب على ألمانيا عام 1917. سرعان ما انتقلت الموازين لصالح دول الحلفاء على حساب ألمانيا وحلفائها. في عام 1918 شنت القوات الألمانية هجوما على القوات الفرنسية التي انضم إليها 85 ألف جندي أمريكي. نجحت قوات الحلفاء في صد الهجوم الألماني وشنوا هجومهم المضاد خلال 3 أيام، حيث أجبرت ألمانيا إلى الانسحاب بما عرف بمعركة مارن الثانية، وتمكنت دول الحلفاء من استعادة الكثير من فرنسا وبلجيكا. ثمار الحرب. عام 1918 تفككت القوى المركزية وبقيت ألمانيا وحيدة ضد دول الحلفاء، مما أجبرها أخيرا إلى السعي نحو هدنة في 11 من نوفمبر عام 1918. انتهت الحرب العالمية الأولى بعد التكبد بأكبر الخسائر على جميع المستويات. قتل أكثر من 9 ملايين جندي وأصيب 21 مليون آخرين، وبلغ عدد الضحايا المدنيين أكثر من 10 ملايين. انتهى نفوذ الإمبراطورية الألمانية والروسية والدولة العثمانية والنمسا والمجر، وقامت عدد من الدول الجديدة في كل من أوروبا والشرق الأوسط. الحرب العالمية الأولى أسفرت إلى تغيير الكثير من المعايير التي ما زلنا نحاول فهم معالمها.